بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله. يا أبا القاسم يا رسول الله، يا إمام الرحمة، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن، يا أمير المؤمنين، يا علي بن أبي طالب، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا فاطمة الزهراء، يا بنت محمد، يا قرة عين الرسول، يا سيدتنا ومولاتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله، اشفعي لنا عند الله. يا وجيهة عند الله، اشفعي لنا عند الله. يا أبا محمد، يا حسن بن علي، أيها المجتبى يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا عبد الله، يا حسين بن علي، أيها الشهيد يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن، يا علي بن الحسين، يا زين العابدين، يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن، يا علي بن الحسين، يا زين العابدين، يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا جعفر، يا محمد بن علي، أيها الباقر يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا عبد الله، يا جعفر بن محمد، أيها الصادق يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله،
وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا وصي الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند اللہ. بس اپنی حاجات طلب کریں کہ وہ انشاءاللہ پوری ہوں گی. آج کی رات میں 14 معصومین کو توسل کرتے ہوئے خدا کی بارگاہ میں دعا کرنی چاہیے. امام زمان کو توسل کرتے ہوئے باب الحوائج امام حسین کو، امام موسیٰ بن کاظم کو باب الحوائج، امام علی علی مرتضیٰ کو، بی فاطمۃ الزہرا کو، کلاً 14 معصومین کو وسیلہ قرار دے کر خدا کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں تمام مومنات کی مشکلات پریشانیاں برطرف کریں انشاءاللہ. اور آج کی رات میں تمام مومنات کو یاد کرتے ہوئے جو بالخصوص مشکلات کی وجہ سے، طوفان کی وجہ سے، طوفانی بارشوں کی وجہ سے، سیلاب کی وجہ سے ان تمام حادثات کے زد میں ہیں اور کھلے آسمان لوگوں کے امداد کے منتظر ہیں، بحق امام زمانہ پروردگارہ ان تمام مومنات کی مشکلات پریشانیاں برطرف فرما، تمام مسلمان عالم کی حفاظت فرما، دشمنان اسلام کو نصف و نابود فرما، فرزند زہرا کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے انصار اعوان میں شمار فرما. پروردگار اس سیلاب کی وجہ سے جو دنیا سے چلے گئے ہیں انہیں جنت الفردوس میں جگہ عنایت فرما، ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عنایت فرما، جو مریض ہیں پروردگار انہیں شفا عطا فرما، جو قید و بند میں ہیں انہیں رہائی عطا فرما. جتنے مومنین مومنات نے التماس دعا کی ہے، ان کے مریض ہیں، ان کے ہاں ڈاکٹر رفعت کے والدہ صاحبہ اور حیدر بھائی کی والدہ، میری والدہ، اور تمام مومن مومنات جنہوں نے التماس دعا کی ہے، پروردگار تمام مریضوں کو بحق بیمار کربلا شفا عطا فرما، تمام قیدیوں کو رہائی عطا فرما، تمام مسافرین کے سفر بخیر فرما، جو زیارت پہ جا رہے ہیں راستے میں مشکلات پریشانیوں کے شکار ہیں، بحق مشکل کشا سب کی مشکلات حل فرما، بحق زہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا و السر المستودع فیہا. اس دعا کو سب مل کر پڑھتے ہیں اس دعا کی استجابت کے لیے انشاءاللہ. یا سادتی و موالی انی توجہت بکم ائمتی وعدتی لیوم فقری وحاجتی الاللہ وتوسلت بکم الاللہ واستشفعت بکم الاللہ فاشفعوا لی عند اللہ واستنقذونی من ذنوب عند اللہ فإنکم وسیلتی الاللہ وبحبکم وبقربکم ارجو نجاة من اللہ فکونوا عند اللہ رجاء یا سادتی یا اولیاء اللہ صلی اللہ علیہم اجمعین ولعن اللہ اعداء اللہ الظالمین من الاولین والآخرین
آمين يا رب العالمين.